كاظم وباسم يا فنان، احنا كاظم وباسم يا فنان، يشوفونك افلام اشكال والوان. احذر كاظم وباسم يا فنان، اي احذر كاظم وباسم يا فنان، احذر كاظم وباسم يا فنان، يشوفونك افلام اشكال والوان. احذر كاظم وباسم يا فنان، اي والله اعصابك انت تصير نيران، والله اعصابك انت تصير نيران، تتعارك انت وتتعصب، تتعارك انت وتتعصب، تتعارك انت وتتعصب، تتعارك انت وتتعصب. انا كاظم اجيتك احذر احذر، واتحداك اذا تكشفني تقدر. انا كاظم اجيتك احذر احذر، واتحداك اذا تكشفني تقدر. اخلي بيك هاي الدنيا تفتر، اخلي بيك والله الدنيا تفتر، تتجوب نار وتتعذب، تتجوب نار وتتعذب، تتجوب نار وتتعذب، تتجوب نار وتتعذب. انا باسم مسوي نفسه قدم، وانا اشعل النار وكل شي هدم. انا باسم مسوي نفسه قدم، وانا اشعل النار وكل شي هدم. اخليك على جيتك هاي تندم، اخليك على جيتك هاي تندم، تتشوب نار وتتعذب، تتجوب نار وتتعذب، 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 تتشوب نار وتتعذب. العب الو. اهلا وسهلا بكم جمهورنا العزيز وحلقه جديدة من برنامج بين كاظم وباسم. اليوم حلقتنا رياضية، استضافينا بها فنان رياضي النجم سامر سعيد. شوفوا سامر ايش صار به. إيه. لا لا راح اسوي نفسي براطمي زينة، براطمي زينة. باسم اسوي نفسي شوية بشرفك، اسوي نفسي متاخر عود اجي حتى تباوس وياكم بروح ابوك. كلاوات هيك قدام الكاميرا. صدق ترى خوش فيك يا اخي، خوش. والله خوش فيك بروح ابوك. يقول مندمج، دمج منا يلا يمج. هذا مش اذا ممثل دمج شكو جايبنا ابو سفنجه؟ اسمه استاذ ليث ماهر. استاذ غيث ماهر. سلايد خاف سلايد. اليوم هذا القميص قرفته مو خوش. شفت ايش قد فيك علينا بغرفه المكياج؟ يلا اخويا تاخرت وتاخرت. فيك هاي السالفة. فيك عمي قوم. كانوا جايبين شنو قدام مزهريه؟ يلا يلا عيني. يلا اعطيني ال cue. الخطوط مالتي عدله؟ لو زنيف. يلا اخوي. انت هذا المصور الاخ حيدر ما بس تقرط شبس خليه يجي يلزم كاميرته، راح نشغل خبطت. اي كان راح ما يقارب هنا هنا يوصل مال الشبس. شركة بشوش الخيسه. حبيبي حبيبي. جاهزين استاذ جاهزين. مساء الخير حبايبي المشاهدين، واهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من برنامج نجوم رمضان اللي عودتكم عليه. برنامج يلا نعيد. شرفك هاي بقية استاذ غيث. يا نعيد يا نعيد. استاذ غيث هاي بقية استاذ غيث. يا غيث يا معود ليث. استاذ غيث المونتير. استاذ غيث المونتير بقية بشرفك. يلا مساء غيث. طالع كيوسك. يلا مساء الخير حبايبي المشاهدين، مثل ما عودتكم قناة الحرية الفضائية أن تقدم لكم البرامج الجميلة والممتعة. راح نقدم لكم حلقة جديدة من برنامج نجوم رمضان. رحبوا وياي بضيفي الأول اللاعب البطل اللي رفع راس العراق، سامر سعيد. مساء الخير. اهلا حبيبي. رمضان كريم علينا وعليك. علينا وعليك حبيبي ان شاء الله، يعود عليك بالصحة والعافية ان شاء الله. علينا وعليك. رحبوا وياي بالمطرب والعازف والملحن والممثل حاليا الفنان كاظم مدلل. مساء الخير. مساء الخير عليك حبيبي، وكل عام وانت بخير، وان شاء الله العراق بخير، ورمضان كريم على كل الامة العربية والاسلامية ان شاء الله، والامن والامان ان شاء الله. صيام مقبول. رحم الله والديك. ما خليتنا نكمل استاذ. اقعد بعد. استاذ كاظم واستاذ سامر، طبعا سياسة البرنامج مالتنا انه المشاهد يشوف وجه واحد للفنان او الرياضي او الشاعر او اي فنان مبدع. نريد نشوف الوجه الاخر لسامر والكاظم. من خلال سامر راح اشوف وجهه نظرك ووجه الثاني الكاظم، ومن خلال كاظم راح اشوف وجهه نظره. حزوره هاي باسم. اي هو حزوره. ما هو تسمي حزوره البرنامج. سامر سعيد، شنو رايك بكاظم مدلل؟ طبعا انا مو كفنان. اول شيء يشرفني ويسعدني ان يكون الله وياي يبارك ضيف فيك حبيبي، لانه تعرف سلم. التبي الشرف. فنان قدير وكبير. وجهه نظري به يعني كمطرب اول شيء، مطرب صح، يعني مبدع. يمتلك صوت رائع وصوت ريفي يعني قوي، وانا من اشد المعجبين بحضرته. الله يبارك فيك حبيبي. صراحة يعني بالفن يعني قليل اعمال عنده. بالتمثيل؟ بالتمثيل يعني قليل من الاعمال، بس حضرت له اكثر من مسرحية، ايضا كان له يعني دور خطوته بها. زينة بالتمثيل لو شو تشوف؟ يعني كوجهه نظري كفنان كمطرب افضل يعني من التمثيل. يعني مثل ما تقول ما نجح بمجال التمثيل. يعني وانا كما قلت لك حضرت له اكثر يعني من مسرحيتين، يعني ما شفت اكثر من يعني مثل بالتمثيل. كم مشهد يعني؟ ايه بالمشهد. كمطرب افضل. طبعا هو نجم معروف وصار له يمكن اكثر من 25 سنة، مو استاذ كاظم مطرب؟ اي بس انا بطلت الغناء، اتجهت غير اتجاه. اي بس اكثر الاراء يعني حتى انا صديقك واخوك من يسالوني بالشارع انا هاي وجهه نظر يعني اعتز بيها، مو بس سامر يعني وجهه نظر خاصة هاي، ما تمثل لا مو بس سامر، وجهه نظر عامة مو بس سامر، انا يسالوني مو انا هسه يعني هو يعني الجمهور من تكمل من الاستاذ الكابتن انا همي له وجهه طبعا. اي اكيد. بعد ايش تعرف عن كاظم مدلل؟ انا راح واصل لك سرة، ليش تستعجل؟ يعني هسه وجهه نظر سامر ما عجبتك؟ انا بالنسبة لي مسكتني على الكابتن لان هو رفع راسنا بقوله على السعودية الكله. شنو؟ من اخذنا كاس هاي كاس بابا هذا يونس، هذا يونس كذب بين رياضي. وانا اقول الكابتن شو بالتلفزيون طويل وهناك. زين انت مو انت هو سامر، يا هو سامر لا هوار، لا عبد فلك. لا صدق والله احتمال يطلع عبد فلك ومخشمه. هو صدق يا اخو. وعلي صدق. نجم سامر سعيد ما تعرفه؟ بطل من ابطال اسيا. انتم الاثنين اخوان؟ لا سامان سعيد لا صدق. الف رحمه على امك وابوك. لا بس احنا انت ابو شعر. اي بس اي هسه مزين شعره. اي غير تخلي شعرك حتى اعرفك. العفو اسف كابتن. لا حبيبي فرصة سعيدة. فرصة سعيدة. وانا وين رحت؟ اقول كاميرا تكبرنا باسم تدري بالشاشة. اي قام يصيح لك شنو مقور شو طويل. مع تحياتنا يونس، مع تحياتنا ليونس عبد علي. على راسي ابو ذنون، ابو ذنون يونس محمودي. مع تحياتنا كلنا يونس ابو ذنون. هم تحياتنا يونس عبد علي. تحياتنا يونس عبد علي وتحياتنا لكل رياضيين الابطال اللي رفعوا راس العراق. اي والله وجابوا اللي وحدوا العراق. اي خلينا نحكي اللي وحدوا العراق واللي رفعوا راس العراق من الصغير للكبير، من الناشئ والاشبال. نعم استاذ توقفت. صار نغط باسم، انا قاعد احكي اقدم تحية. والله انا قاعد احكي استاذ باسم وانا اعتذر استاذ، والله يا ريت عيد، خاف عيب بحق الكابتن، خاف اسف. هو ذلك ليث المخرج ما يعرفني. لا اعرفك كابتن طابة، غير حسبال هذا القوة. كابتن ماجد، كابتن ماجد يا صدق كابتن ماجد عبالي. لا لك لا باسم، انا شنو صار؟ انت مو شايفني بالكاميرات؟ تعطينا كاميرا شوية تكبرين. الف رحمه على والديك، حسبالي باللعبة هم كاميرتهم تطول مال الملعب. ما ادري سواء ما تحكي يطلع طويل بالكاميرا. الف رحمه على والديك. اي مو هي هاي شلون انت طلعت طويل؟ انا عافية، فانا حسبالي هو الولد، حسبالي هو الولد الطويل. يا يونس محمود ابو ذنون. يونس محمود ابو حبيب ذاك حق كبير. تحياتنا للكابتن يونس ابو ذنون. هسه انت شنو تحياتنا؟ الكاميرا متوقفه. لا كيت بروح ابوك. لا عيب. تريد كيت؟ تريد كيت؟ من ابو ذنون. لا هسه اوجه له تحية. يلا استاذ. حبايبي المشاهدين اخذنا يعني تسالني برايي بروح ابوك صدق. لا مو عيب من ابو ذنون يطلع هسه يقول لك هذا يا اخي رجعت راح اخذ وجهه نظرك. يلا استاذ اعطيني. رجعنا وياكم حبايبي الحلوين واخذنا وجهه نظر الكابتن البطل سامر سعيد، وراح ناخذ وجهه نظر كاظم مدلل. لا اوقف استاذ كابتن مخرج عفوا عندك جول احكي بيه بشرفك، مال جول يعني تعتز بيه، اقول عجبنا هذا الجول بشرفك ياهو عليه من. انت ما تعرف بالرياضة. هسه انت شايف طوبة؟ مو عيب هو غير قالوا انا اعرفه مطرب صدق والله مطرب؟ بروح ابوك جول بسامر بشرفك. عندي على كوريا. اي مال يا سنة ب 2006. اي يلا قول. يلا الجول مال كوريا القول على آسف أستاذ. الجول مال كوريا القول على الكويت. اي. لا هو بعد عيب. يلا رجعنا لكم حبايبي الحلوين وبرنامج نجوم رمضان، واخذنا وجهه نظر اللاعب الكابتن او البطل. تذكرت، اوقف وعلي صدق انا كنت بقطر من قولته بالقران صدق وروح ابوي من ضربها يونس ورجعت وانت قولت الف رحمه على والديه، غير هسه ذكرتك بالقران. لك هذا بطل وروح مدلل. انا بقطر كنت بالملعب بالحسين، بالملعب كنت انا غير مقيم، وكان مقيم بقطر يغني هناك بالعباس ابو فاضل، يستنكف يغني بالعراق بس بقطر نشوف انه يغني والله. كنا ورا اللعبات، ورا اللعبات نجي للفندق ناخذ على حسين رحيمه، نعزمه هيك شيشة وكذا، كانوا الولد يشربون شيشة. شنو يعني؟ يقصد نرجيله شيشة هاي يخلي بيها ورد، شيشة غير هاي. وين يشرب ورقيبه؟ لا يشرب بالقران. هسه احنا مو بالكاميرا. لا مو بالكاميرا. اي هسه تذكرته، بطل عمه هذا بطل. كان مدربكم يحيى علوان. تاخر الولد. اي تاخر الكابتن. يلا عندك تمرين؟ يلا عندك تمرين؟ انا عندي تمرين ورا الفطور مال المسرحية. يلا استاذ. ليش ممثل؟ يقول انا مو تقول حاضر لك مسرحية. يقول انا ممثل. اطلع له خبل. والله دوارك. اطلع خبل بالدور. غير دور. شلون؟ جا عادل امام طلع مجدي. طلع بدون مرة واحدة بس. لا هو طلع مجدي وما طلع. عادل امام خوش ممثل بس هواي جدي. لا باسم خوش ممثل بس هواي جدي. هو لو ما داوش نصبه. دور خبل. صدق؟ والله مسرحيات. هيك غير امه يطون. يلا خذ ابوه. يلا استاذ اعطيني cue. خلي كمل رحمه لامك. اي والله. يلا استاذ. رجعنا وياكم حبايبي الحلوين وبرنامج نجوم رمضان، واخذنا وجهه نظر الكابتن سامر سعيد، وراح ناخذ وجهه نظر الفنان كاظم مدلل. كاظم مدلل، شنو رايك بسامر سعيد؟ طبعا سامر سعيد انا كنت تدري انت انا مقيم بقطر. اعرف. كانت بطوله اسياد اسيا بالدوحه. بالدوحه. اي بالدوحه. اي فكانت عندنا لعبه يمكن دور الاربعة. صح. اي فالمربع الذهبي، وانا كنت حضرت اللعبات كلها من التصفيات مو من تاهلتوا. ليش البطاقة للدخول الملعب؟ كانت ب 15 ريال قطري. يعني ايش قد تطلع؟ 4 دولارات. وتدفع؟ لا هم كانوا يدفعون لي الوياي. لان انا اوقف وهم يدفعون. ما يصرف. لا كان ازدحام كان يدفعون. ها السفارة لا مو كل، لا بس النهائية انتم قطر. اي وش قد انطونا؟ 300 تذكره وشمرونا ورا الجول تتذكر؟ صحيح. اي فكان الهدف الحاسم على كوريا. كوريا هسه هم ذول الفريق هسه صاروا الاخذوا الرابع على كاس، هم كانوا نفسهم اللي قابلوا. يعني انت متابع كره؟ لا شلون تقول ما اعرف؟ اقول لك متابع اركض لا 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 اسمح لي. لا ما عرفت الجول. بالبداية حسبالي ابو ذنون. يعني ابو ذنون طويل، سامر قصير. حسبالي الكاميرا يعني تقلد على قصره، تقلد على قصره، تقلد على قصره. هم يونس هو يطلع حنشه طويل ما ادري. يعني تقلد على قصر سامر؟ لا مارادونا قصير. شنو مارادونا؟ ميسي هسه يا طول هو لو ميسي ما ادري والله. هسه ميسي عنده 4 فروخ. هو ما فايز سنفوره مقصر. فايز تحياتنا فايز هم ان شاء الله ضيف عندنا ببرنامج نجوم رمضان. اي لا رايي بي، بس انا بصراحة عندي يعني هيك مقاطعه بسيطة. ايه؟ يعني هو يقول انت ممثل خبل. لا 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 مو خبل. لا يعني ادوار خبل. لا ما يقول كل ما اروح مسرحية القى دورك خبل بيه. وانا اقول لك شنو الموضوع؟ الموضوع استاذ سامر كابتن، احنا الرياضيين نقول له كابتن. حتى ال boy بالمطعم تصيح له كابتن. اي لا بس الكابتن كابتن. كابتن عن كابتن يختلف. الخبل مو اي شخصية تاديها، هسه انت ما تقدر تصير خبل. حتى اذا انت بطبيعتك خبل ما تقدر تمثل خبل. والله تدري ليش؟ الخبل باسم لازم تقنع الجمهور اللي قدامك. يعني مثلا هو اذا يريد يلعب كابتن سامر مثلا يقدر الطوبه كله يسوي نفسه خبل ما يشوفه. هو الرجل الرياضي شو له علاقة بالخبل؟ ما اريد اوصل له فكرة المسرح والسينما. هو رجال صديق الفنانين. طبعا غير هو اقول لك كل ما يجي المسرحية انت ماخذ دور خبل. ترحيب بالقران والترحيب به، وهو طبعا هو وكل اللي يجون على الراس. الله يخليك. بس لهم مكانه خاصة، ذول الابطال ذول سووا انجاز للعراق ما يتكرر، ان شاء الله يتكرر، بس انا اشوفه صعب. ذول اللي وحدوا العراق. لان هاي هو هذا قبل الكاس، هم اعزائي المشاهدين هاي كاميرتي، قبل الكاس وحدوا العراقيين وشالوا كل احنا ما نريد نحكي نحول برنامج. تجي تقدم مكان، تجي تقدم مكان. انا اقول انه عيب يقول ادوارك الى خبل، انا مثلت مو خبل. استاذ كاظم مثلا العرض الاخير استاذ كابتن انت كنت مجال خلي يجاوب مش مشغول بالدوري. صور من قد خبل؟ لا لا. اي بعد شنو؟ ما يخالف، لا مو لازم اعلق على وجهه نظرك. انت بيناتنا. هاي قاعد أقول لك المسرحية الاخيرة ما حضرتني، تدري شنو كان دوري؟ شرطي بس خبل. انا خبل. مو شرطي. انت متقمص؟ ها؟ ادري انت دارس بالشماعيه، دارس الفن بالشماعيه، ادوارك كلها مخلوقه. جايبين يتصلون علي شو؟ مو نصب عليك. انا خبل. مو انا اقول لك ليش الرجل قال مو اكو كاريزما، اكو كاريزما. يعني يقول وجهي اني ايش؟ لا، اكو كاريزما LED واكو LCD. لا. انا جبت LED. ايش معنى المنتجين يعطوك بس والمخرجين يعطوك دور الخبل؟ مو اي واحد هسه هو خليه يصير خبل. ما صار. هو رجال رياضي. هو شكله يساعد. الف رحمه على والديك، هسه باسم خبل من قاعد بس ما يساعد. يقدر يصير خبل مدافع مثلا. ها؟ يصير خبل مدافع، مو؟ لا لا لا. لا. لا لا، المدافع ما يصير خبل. خليه وسط خبل. حتى يقوم يهرمش منه. لا لا لا، انا عتبي، لا والله صدق بدون شقه. احنا لا، متوقفين. احنا ها؟ متوقفين. متوقف. ما ادري ليش هو حكينا بدون تصوير وسواقط. ها؟ ايش فيها؟ يقول انا راح اطلع بالخبل هو. لا، يقول لك اطلع بالجو كل خبل ما خبل. انا والله حسبالي داير الكاميرا. يابا هو انا حكيت بدون تصوير. بدون تصوير. انت ايش فيك شلبت؟ سامر، لا مو حلو. لا. حبك مو حلوة بحقي سامر. لا حبيبي، انت هو شنو حكينا بدون تصوير؟ قول قول قول، مثلا يعجبني دوره من يمثل خبل. لا انت يعني ما عادل امام مثل متسول خبل. إيه، عادل إمام. مثل هلفوت خبل. غير عادل امام. ما له علاقه. بالمسرحيه ذاك فيلم. ماجد ياسين ماضي يا ماضي. اي. دور الساذج، يعني الناس اللي هيك على نيته. تحياتنا، انا مثلت حتى خبل. بالمسرح من تمثل تغني لانه صوتك حلو. ويقول تارك الغنى. مو صح؟ شنو وأنا تارك الغنى؟ سامر، احنا موقفين. شنو موقفين؟ شنو تارك انا الغنى؟ مفض مكانات باسم بس لا مو تقول خبل. تركت الغنى. مو خبل. هسه واذا قال لك خبل مو بالتصوير؟ هسه ايش قال الرجال؟ قاعد تحكي وين؟ يعني سبك؟ قدام العالم. تعرف لا سامر. سبك؟ سامر، لا. وشنو لا سامر؟ لا سامر، يعني هسه يصير انا اقول لك انت مو خوش لاعب بالكاميرا؟ انا بدون كاميرا. بدون قاعد كاميرا أحكي، ما صور. اعطيتك رايي ما بيها شيء. جبت عادل امام وجبت فلان. الفوت ابغى الفوت. نعتذر. خليها الفوت منه. لا، مرة يقول بالكاميرا تطلع حنشك طويل، مرة يقول خبل. انت تقول عاد انت طويل تقول انت تقلد عليه، تقول له من مو قورت على أقلد، السعوديه. مو اقلد، حسبالي يونس محمود، ما ادري. شيء جاب يونس محمود على سامر سعيد. ما ادري ما ادري. هسه المهم احنا عيد عيد، انا لان عندي شو عيد؟ شنو كل ساعة؟ شو تريد؟ لا يابا، تاخرت، انا عندي بعد ضيفه. يعني شنو نطلع؟ لا، ايش تطلع؟ بعد ما ماخذ 5 دقائق من البرنامج. يلا يا ايش فيك كاظم؟ محترم الضيف. على راسي والله، بس مو هي شنو ما عرف يختار المفردة اللي يحكي بيها. هسه هو ايش قال؟ مال خبل، وانا اقول لك يعني مع احتراماتي الانسان دائما يتلفظ بهاي الالفاظ هو يعكسها خبل. حتى بالكاميرا. لا، هو خبل. ما انا لو اريد اقول لك خبل اقول لك سامر، بس انا اخلاقي ما تسمح لي اتلفظ هاي الكلمه. شنو يعني هو اخلاقه تسمح عشان له؟ تاخذ دور انت خبل. هاي تمثيل، انت ليش تاخذ دور شبه؟ مو تمثيل. شو شنو؟ مكان انا احب. انا هم ذاك مكاني. خبل؟ من اجلس القفليه خبل. خبل؟ اي مو خبل. لا، ليش تضوج اذا يقول لك خبل؟ اخو مو خبل، مو خبل. والله هسه انت كأنك خبل، يعني هسه لا خليتنا نكمل، لا خليتنا. شنو هي كأنك يا اخي خبل؟ احترم الناس، انت احترم. يا اخي ما يصير، شنو كأنك خبل باسم؟ اقول لك انت ماخذ دور خبل، okay. مو خبل. هسه الرجال ايش قال لك؟ فنان؟ لا، مو فنان انا. خلاص. خلفه ما من هاي سيراميك. حكايتك انت مو فنان، انت إيه، مو عربنش، مع احتراماتي الكل عربنش. احترم نفسك هذا. شنو لعد؟ شنو دور خبل؟ أعطيك وتحكي خبل. على الفاظ سامر؟ لا. الفاظك هاي مال الشارع؟ شنو عربنشي؟ استغفر الله. استاذ ليث. بس خلينا نكمل، يلا. اقول لك انت انا ما حاكي على دور على الفاظ لا، سامر، بس جاي كامل. اقول لك ما يصير يقول هسه خبل. انت هسه تقول له الفاظ هو ألفاظ. رياضي نجم كابتن معروف، العالم كله يعرفه. عماني خبل، عماني خبل، عماني خبل. لا. يلا. عشان لا. يلا بس خلينا نكمل. لا والله اذا وراي أنت خبل، تمرين. استغفر الله. باسم خبل. إيه، يعني والله. فنان ويحكيك هسه ورانا فنان. تمرين، وراي انت شنو؟ تمرين. يعني هسه يعطيك دور خبل ما تمثله؟ لا. مع العلم انت شكلك خبل. اي بس ما ها؟ ما اخذك. ليش؟ اكو مخرج يفرض عليه شخصية ما أقبل. يفرض عليك شخصيه. هو انت شنو حديقة؟ لين يعطيك فلوس. حديقه. لين هو يعطيك يعطيك فلوس. فلوس تشتغل انت. لا، هو انت لين يعطيك والله فلوس. تشتغل انت خبل. تموت على المادة. انا جبت وينفسوك بازه وتطلع من غور. اقول لك انت مو ذبحت نفسك على هذا اللقاء وش قد داعيت من اجور؟ بس انت جاي تنصب علي شنو؟ مو انصب عليك. لا. والله. شنو؟ اذا هو يباوع بساعته. الرجل عنده عود تمرين. تمرين، وانت اذا ما احترم نفسك أنا. شنو والله شنو انت جايب؟ شنو جايب انت؟ أقول لك تصنف علي؟ انت هاي تريد نطلع؟ هاي معاملتك وين تريد الناس؟ نطلع؟ اذا ما يعجبك اطلع. اعطيني فلوسي. يا فلوس. فلوس الحلقة جايبني بيها مال خبل. استاذ يطلع تجيب لي مكانه تماره؟ لا ماكو حسابات. تموت على النسوان. تمام. لا يا خبل على هالدقه هاي. هاك مو تريد تجيب؟ دخل روح فصل لك بيت دشداشه بازل حتى توقف بازل مال هوش لو مال غنم؟ لا دخل. اخذ مال تاكسيات، مال تاكسيات. خذ يا عم، خذ. لا، جايب سيارة. هاي نعمة الله ما يصير اشمرها بالقاع. لا ليش يلا يا ما كاظم. حسبالي امينه فاخت مو نعمة الله. خذ. يلا كاظم شنو؟ انت هذا وجهك الثاني. انا متفق اللي حكيت عنه متفق على $500. شنو؟ تعطيني 500 واطلع. ما ليش؟ مال الحلقة. مشتري لنا ستوته للقناة. ها؟ مشتري لنا ستوته للقناة. لا مشتري لك خبل. عم الخبل هسه اجيب لك كل 3 ب1000. خليهم والله بالباب. تجوز انت لان واحد منهم، شو معرفهم؟ عم اسوي لك اياهم 50 بس روح. باسم ارجع للحلقة واحترم. ما ارجع للحلقة. ارجع. اذا ما تكمل وياي. انت طيب. والله ما يقبل يجي الا بفلوس. والله العظيم العظيم. سامر، انا ترى ما عندي ميانه وياك. رجاء لا تقول لي خذن واطلع. انا ما قلت لك خذ، انا ما لا قلت لي كاظم خذن واطلع. لا قلت لك يلا كاظم خلينا نتصور. لا قلت لي يلا كاظم خذن واطلع رجاء. بس انت شو تريد؟ لا اكو خط احمر لا تعبره. تمرين عندي خلينا انا نروح. وياه شنو هذا يجوز الخط ميانه الأحمر؟ يجوز كل شيء. لا، شنو خلصنا؟ انت هنا ضيف و لا شنو خلصنا؟ وانت شنو مدير قناة هنا؟ انا أنا ضيف؟ مو مدير، انا فراش غبل هنا بالقناة. ايوه ادري بيك. يلا باسم. كاظم نكمل ولا لا؟ كمل. يلا استاذ. الضيفه بغرفه المكياج. يباو عليه يضحك هو شنو؟ جايبين لي مضحك اني؟ انتم شنو مسوين كاميرا خفيه سوالف رمضان بي؟ عم انت جاي تسوي بينا. انت مسوين كاميرا خفيه. انت مسوي كاميرا انت خفيه. مسوين. شنو مسوي؟ انت مسوي كاميرا خفيه عمي. انت جاي ضيف تحترم نفسك. لا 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 تتحاور. لا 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 انت اول ما جينا اخذت على الصفحة وما ادري شنو، والمصور قال ترى دير بالك هاي الحلقة مالتنا. عمي حكيت وياك شيء؟ خلينا نسوي مكياج. احنا دخلت المكياج اكو. يلا اخوي يلا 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 ما يخالف، مو كاظم اللي يصير لا، ما بالكاميرا عرفت. الخفية. شنو حبيبي شو تريد؟ اخي انتم جايبين ضيوف تحترمونهم اثنيناتهم. ليش؟ لا والله ما كاميرا خفيه؟ يا كاميرا. لا والله ايش فيك كامل ايش انت تصفن علي بدل شوف ايش فيه لعد؟ فيك كامل؟ بس انت شنو تضحك. ايش قلت؟ ايش قلت؟ ايش قلت؟ تصفن عليك انا ايش فيك؟ لا لا قبل لا تقول صافن ايش قلت؟ الله الولد قلت وين ناس اليوم؟ من عليك. لا قلت ناس من ويا عليك. يقول ده اصفن عليه، يقول لك ده اصفن عليه بدي اشوفه شيء يسوي. okay انا okay انت مناصب علي؟ إيه. اذا انت زلمة تعال اطلع برا، شوف شو اسوي لك. تعال اطلع. ايش فيها؟ وانت باسم بغدادي اذا روح روح. اذا ما سحبتك وسويتك خبل انا مو كاظم مدلل. لازم كرين حرامي حضرتك. لا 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 روح روح. باوع باوع باوع. روح. انت عود تتلوق السامع. على شنو اريد اصير جولتشي؟ تتلوق لي على شنو؟ على شنو يجي هو يجيب لي track مخلص. suit؟ هو مخلص. احترم كاس نفسك، لا. أبوه خلاص. احترم عشان نفسك. خابرتني. لا كل ساعة تخابر. كل ساعة تخابر. ها؟ انت بحياتك ما صار في رصيد. باوع لا تدفع لا تدفع ليش؟ لا تدفع. خذوه يا ولد خذوه. لا تدفع زين. switch. ليش؟ تعال تعال تعال. ليش؟ دعوفه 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 يا معود. بس اوقف دقيقة. انت رجال؟ إيه. اطلع وياي. انت شو كذا طلعت؟ روح بابك روح. روح كاظم احمل والدك روح. اطلع وياي انت. ارجع. اعطوه فلوسه. ارجع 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 حبيبي. اعطوه ارجع. فلوسه. انت كل السالفة من وراك. لا تضرب. اطلع لا تضرب لا تضرب اطلع اعطوه فلوسه عمي. لا تضرب لا تضرب الله يجعله مال لا خبل. تضرب لا تضرب لا تضرب. الله يجعله مال يعني خبل. هسه انت جاي تتصرف تصرفات خبل، انت ماخذ دور الخبل؟ بس لا تضرب. باوع. نزيد. ولي هي تعال. يا حيدر اطلع اطلع. تعال قميص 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 قميص. قميص. الله يجعله هم مال قلنا خبل. مشتري ب $100 هو من اللنقه مال 40 ب 5000 والله العظيم. يلا يلا دعوفه دعوفه هسه. عيني جيب لنا تماره جيب لنا. تعال اقعد تعال. ما يكمل والله سامر. لا. والله العظيم ما يكمل. هسه نزيدك دا اقول لك نزيدك. بالعب. تعال ايش فيها؟ شو طيب؟ انا ما اريد امد ايدي عليك والله. بابا ايش فيك؟ والله العظيم احترمك الخاطر هذا المنغولي جيرانكم. بابا ايش فيك؟ اي مو نفس الفصيله طبعا. مالتك. طلع طلع. باوع ترجع ارجع ارجع ارجع. سامر تعال سامر. لا اجيب تماره بالع والله بالع. انت رجال لا تحتمي. انت خليني اخلص. لا تحتمي بي. اقول لك دخل اخلص دخل اخلص خل اخلص الحلقة مالتي. انت عن اختي. تيشيرت من شاشة مغلوقه. اطلع برا. امشي امشي. قبل لا هو البرنامج مالتي 15. تمارا عندها ضيف وياه ثاني. ما جاي ضيف. لا منو؟ مو قلت محمد قاصد. إيه؟ 15 دقيقة بس. تعال وين جماعة الانتاج خلي يجون يمسحون هذا. لا بعد ما. ها ايش فيك سامر؟ والله دعوبه خلي هو هذا. تعال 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 بس تعال اوقف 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 بس اوقف بس اوقف بس اوقف بس اوقف لك بابا بس اوقف بس بالع والله. شيء جيب هذا. كاظم باوع باوع. لك كاظم ايه اريد اسوي عصبي ما يصير. لك بابا انت كان عصبي، تصير عصبي. زودني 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 محمود، تحياتي. طبعا لا كان يضحك. لا انت مو هاي، لك لك شو يقول لك؟ بالع بالع مو هيك، مو على البالع، مو على البالع. باسم سوالي خبوله، سوال شو يسوي لي هو؟ شو يسوي لي؟ يسوي لي هيك وهو عجوز ولا كنت حاج. شو يقول لي؟ يقول لي يلا يلا اطلع اطلع. وش يسوي؟ اقول له تعال عجوز. لا ولا كابتن. طبعا اعزائي المشاهدين، هذا بطل من ابطال العراق. العراق. والله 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 انا كنت بقطر وكل اللعبات شفتها مالتهم. وما دافع ولا دافع بطاقة الله. لا والله لا بالقرار. وهذا ترى بقى أنا بطل، من قلت وانا لك. اللي دعيته قلت له يريدوننا باسم بغداد عنده برنامج ورايدين انا وياك ضيوف. زين بس حبيت انرفزه، اريده ماكو هيك اهداء يعني. سامر، انت ما كنت ببرنامج اسمه نجوم رمضان، برنامجنا اسمه بين كاظم وباسم. هذا طبعا نبث الحلقة ولا لا؟ تحب ولا انت ما أكيد، تعصبت؟ لا اكيد، بس لا هو المشكلة تفاجئت انا بيه. مو خبل. انه كان قاعد هسه نضحك ونشتغل، بس هو صدق يطلع ادوار خبل. خويا، حبيبي. احنا لا حبيبي. لا والله. حبيبي شرفني. حبيبي، انا بس اقول شيء واحد. لا لحظة لحظه، شو تحب تقول للجمهور؟ إيه، برمضان. جمهورك الرياضي وجمهورك الفني وجمهورك. اقول لهم ان شاء الله رمضان كريم عليكم، وان شاء الله حلقة جميلة تكون. وشوف فيها زود. واريد وشوفونا. من كل رياضيين الشباب يقتدون بهاي الاخلاق. حبيبي. دسنا مصارينا ردناه بس يصير عصبي، هاي اخلاقه. لا حبيبي. هاي اخلاقه، وهو قال خبل بالشقه وعباله كاميرات ما دايرة. فبطل وبطل. واقول شيء واحد، الله يكون بالضيف. شنو الله يكون بعون الضيف الجاي. الله يكون بعين الضيف الجاي. الله يكون بعينه. الضيف الجاي. شكرا لك حبيبي. حبيبي شكرا شكرا. شكرا. طبعا كابتن سامر رفعت لك كم رفعه ولا قولت جول، اعطيك اياها من انت ايش تريد؟ ادري شو اسوي لك؟ اكسرك ثلج. تحياتنا لك يا كابتن يا خلوق، هاي اخلاقك الطيبة العالية، ربي يحفظك، ربي يحفظ المنتخب، وان شاء الله انتصاراتكم جاية. شكرا لكم جمهورنا، خليكم باكر ويانا وحلقه جديدة من برنامج بين كاظم وباسم.